السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الأنوار عليكم. عايزة أقول لكم طبعًا باشكركم على كل دعمكم في الفيديو اللي قبل ده. طبعًا الناس الحلوة ما تتقدّرش طبعًا بأي كلام، فباشكركم جدًا. أي حد اشترك معايا في القناة في الفيديو اللي قبل ده ما شاء الله فعّلتوه لي كويس جدًا، وطبعًا كان في مشاهدة بالنسبة للقناة بتاعتي كانت كويسة. باشكركم على أي حاجة طبعًا كنتم بتكتبوها ودعواتكم ليّا وكلامكم الحلو ده، أنا ما باعرفش أقول لكم إيه بالضبط على الكلام اللي أنتم بتقوليه. بتخجّلوني بكل كلامكم، كلامكم حلو جدًا على الراس، دي الناس الحلوة اللي تستاهل كل الكلام الحلو يتقال لها. باشكر أي حد بيتفاعل معايا في القناة، وبالذات على المشروع بتاع تربية الدواجن، وعشان كده أنا هاكمّل معاكِ الدورة، هتشوفي الدورة بسرعة ما شاء الله. زي ما إحنا شايفين كده وبكل الطبيعة اللي أنتِ هتشوفيها معايا إن أنا الدورة بتاعتي نجحت إزاي. طب تعالي كده نشوف مع بعض الخلطة دي حبّة البركة كده، وهاقول لِك إيه اللي رفع معايا الوزن بسرعة وخلّى الدورة على 23 يوم. هاقول لِك على الحجم بتاعها وإحنا بنحط الخلطة مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عندي كده الخلطة هاحط عليها معلقتين خل، عندي حبة البركة، معلقة صغيرة من الخميرة اللي هي الفورية، معلقة صغيرة خالص، وحطيت حبة البركة معلقتين كبار على كيلو ونص من العلف، وحطيت معلقتين خل بس صغيرين. أهم حاجة الخل ما يزيدش عن حده لأن بيبقى غلط، بيخلي الفرخ ممكن يحصل له حالة نفوق على طول، لإن ممكن يهري الكبد وكده، فبيبقى غلط على تربية الطيور لو زاد عن حدّه. هاحط بقى بصلاية مفرومة، وتعالي بقى البصلة دي أنا كان فيها إيه، وبالضبط إيه الخلطة اللي أنا باعملها. على الخلطة دي بتخلّي الوزن بتاعي الفرخ ما شاء الله على 23 يوم رفع معايا أكتر من كيلو ونُص، في أقل من كده وهاقول لِك إزاي، وإزاي الدورة ما شاء الله ماشية معايا. بُصّي ده التوم كده بقشره زي ما هو كده، باخد 5، 6 فصوص، وباحط 3، 4 ليمونات، باحط ممكن راس كبيرة أو صغيرة حسب كمية البصل. وباحط كام 5، 6 ليمونات كده، وباحط 3، 4 بصلات، وقطعة واحدة من البنجر زي المعلقة كده بالضبط، مش أكتر من كده. باخد كل الكلام ده لو في خلاط باحط كوباية مَيّة، وبعد كده أصفّيها من المَيّة اللي هي فيها، واحط المَيّة دي في السقايات يشربوها عادي، تبقى حلوة جدًا للفرخ. وكمان مَيّة البصل بتبقى حلوة ومفيدة أوي، بترفع المناعة وما يكونش في أي عطس معاكِ في الفراخ ولا أي حاجة. هاحط عليهم كمان معلقتين خل. لو ضربتهم في الكبة باخدهم كده في علبة، من العلب العادية كده اللي عندي بتاعة علب جبنة، حلاوة، أي حاجة بتبقى غسلاها كويس، بتحطيها في التلاجة بتقعد عندِك 3 أيام كده أو أكتر، حسب ما الضربة أنتِ ضربتِ قد إيه معاكِ في الخلاط، يعني كمية البصل والتوم والليمون، وقطعة بنجر صغيرة زي ما شُفتِ كده، البنجر ده رافع مناعي ورافع وزن حلو أوي. طيب أنا باخد ده كله وباحطه في التلاجة، وباخد على قد بس كل يوم كده عشان ما يبقاش تربية الطيور عليَّ صعبة. كمان هاوريكِ العِشّة كده أنا بانضّفها كويس جدًا. هاقول لِك بكل صراحة وبكل صدق وأكلمِك كده بدون طبعًا تجميل ولا أي حاجة، مش هاتجمل في الكلام علشان تعرفي أنا ربيت الطيور دي إزاي. بُصّي حبيبة قلبي، أنا باحط كده العِشّة بتاعتي بانضّفها إزاي، باجيب بخاخ من المَيّة، باحط فيه معلقتين من الخل وغطا من الديتول كبير، الديتول اللي هو طبعًا إحنا كلنا عارفينه. باحط على بخاخ المَيّة كده رتل من المَيّة ومعلقتين كبار من الخل أو غطاين كبار، وبارُش على الحيطان دي، الحيطان اللي أنتِ شايفاها دي بارُش عليها أول حاجة بانضّفها كده معايا الحيطان. بعد طبعًا ما اشيل الشوالة اللي أنتِ شايفاها دي، الشوالات دي بتبقى مغسولة كويس أوي ومنضّفاها، زي ما أنتِ شايفة المكان نضيف جدًا ومتطهّر ليهم. طيب بامسح الحيطان دي وباخد اللي تحت ده بأي طبعًا جاروف عندِك صغير أو أي حاجة بإيد كده، بتنضّفي اللي فوق الشوال الأول قبل ما تغسليه، وبتاخديه في كيسة كده. إحنا عارفين، أنا بس باقول لِك على كل حاجة زي ما قُلت لِك، مش هاتجمّل كده في الكلام عشان تعرفي إزاي أنا باربّي الطيور بسهولة في البيت. أنا عايزاكِ تعرفي أنا ربيتها إزاي، وإزاي سهلة في البيت مش صعبة زي ما أنتِ متخيلة. بس الدورة بتاعتِك أهم حاجة إن أنتِ تراعيها كويس علشان ما تخسريش منها وتخسري مجهودِك وفلوسِك وكل طبعًا اللي أنتِ عملتيه. هنا أنا حسيت الفرخ كده في زي رعشة بسيطة خالص أو نهجان، بافتّح لهم المكان، أهم حاجة أفتّح المكان. يعني أنا عندي كده الستارة بتاعتي، أنا المكان ده في البلكونة زي ما أنا قُلت لِك، ارجعي الفيديو اللي قبل ده هتعرفي أنا عملت العِشّة دي إزاي وإزاي عملناها. بُصّي المكان حتى الأرضية دي بارُش عليها بتادين برضه من البخاخ، بارُش كده بالبخاخ بتادين والخل. بُصّي المكان نضيف والأرضية نضيفة معايا، علشان أنا بانضّف كل يوم، كل يوم بيبقى سهل عليّا وبسيط.
أو يوم بعد يوم. بتبقى زي ما أنتِ شايفة كده ما شاء الله، حتى الرجول بتاعتهم نضيفة. لكن لو سِبتِ الفرخ والريش بتاعهم نضيف، لو سِبتِ الفرخ معاكِ أكتر من يوم بتلاقي تحت منهم مَيّة وبتوسخوا منِّك ومش نضاف. يعني أنا عايزاكِ تعرفي الموضوع ده لمّا تيجي تعمليه، تعمليه صح، لا ما تعمليهوش عشان ما يبقاش صعب عليكِ، وكمان ما تخسريش مجهودِك اللي أنتِ تعبتِ عليه. أهم حاجة نضافة المكان. الأكل طبعًا الحاجة التانية، بس أهم حاجة نضافة المكان. لو المكان نضيف هتربي دورة حلوة أوي تطلع معاكِ بسرعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بُصّي هنا عندي الفرخ ما شاء الله فيه كيلو ونُص، فيه كيلو 200. هتقولي في فرق جامد، هاقول لِك علشان الغلطة اللي أنا عملتها في الأول، الفيديو اللي قبل ده قُلته. الغلطة اللي أنا عملتها في الدورة دي إن أنا ما جبتش سقايات كفاية وما جبتش علافات كفاية. أنا ممكن هتقولي لي كنتِ حطيتِ أي حاجة فيها مَيّة أو العلف. طيب ما أنا ما فيش مكان عشان أحط فيه مَيّة أو علف، يعني المكان بتاعي صغير جدًا. ما شاء الله هم زي ما أنا قُلت لِك الدورة بتاعتي كانت 30، هي حالة نفوق واحدة بس، بس مش منّي طبعًا. وأنا قُلت لِك برضه في الفيديو اللي قبل ده، أنا حاباكِ تعرفي الموضوع ده بالضبط تعمليه إزاي علشان تطلع معاكِ دورة ناجحة جدًا. طيب البصل اللي أنا حاطاه دوّة، أنا شُفت الفرخة حسيت فيه عطسة بسيطة. خرطت كده شوية بصل حطيتهم كده على العلف، غير الخلطة اللي أنتِ شُفتيها الصبح كلوها. أنا بارفع الأكل أول ما ييجي الضهر كده يأذن وأحس الشمس هتبقى حامية، بارفع الأكل لحد بعد العصر. مش هيجرى لهم أي حاجة، مش هيخسوا ولا حاجة. بالعكس أنتِ كده بتحافظي على الفرخ إن هو ما يحصلش معاكِ حالة نفوق، يموتوا معاكِ يعني. عشان الأكل في الحر لو الفرخ بياكل ليل ونهار بيحِم على قلبه وبيموت على طول، يعني ما بيعيشش معاكِ. هو ده الصح إن أنتِ ترفعي في الصيف بالذات. أمّا في الشتا بقى يعني حسب ما أنتِ برضه. أنا ساعات برضه في الشتا يعني أنا بصراحة ما جرّبتش أول دورة أعملها عندي في بيتي. أنا في الشتا بصراحة ما جرّبتش عشان أقول لِك أنا رفعت الأكل منهم والّا لأ. أنا بارفعه عشان خاطر الاحتباس الحراري ده اللي هو الاحتباس الحراري بيبقى الفرخ سُخن معاكِ، والجو كده بيبقى كمان مولّع معاكِ في الصيف، ما بتبقيش عارفة تربّي الطيور دي إزاي. فاعملي زي ما أنا باعمل كده. اعملي زي ما أنا باعمل، تعالي كده مع الضهر كده، بُصّي المكان بتاعهم نضيف. حتى المكان اللي تحت العِشّة زي ما أنتِ شايفة، باجيبه كده ما باخلّيش أي حاجة خالص. لازم يكون في نضافة كويس أوي للمكان اللي أنتِ بتربّي فيه الطيور. علشان يطلع معاكِ الفرخ كويس والدورة تخلص معاكِ بسرعة. على شهر ما شاء الله ممكن تلاقيها 3 كيلو. أنا ما شاء الله دلوقتي 23 يوم، أنا كنت منزّلة الفيديو اللي قبل ده كان 29 يوم، لكن التصوير ده يوم 23 ما شاء الله. يعني على شهر ما شاء الله ممكن تخش في ال2 كيلو ونُص وداخلة على 3 كيلو. لكن أنا دلوقتي في كيلو و200 وكيلو ونُص، وهاجيب الميزان معاكم إن شاء الله بإذن الله وهنوزن مع بعض. ليه أنا عملت الدورة بتاعتي في الأول كان في تفاوت في الأحجام، وده الغلط اللي حصل منّي. علشان العلافات والسقايات مش كفاية، شوية بيجروا على العلافات وشوية على السقايات يعني. ما بيلحقوش ياكلوا كويس زي أول ما بتحطّي الأكل بيبقى ما شاء الله كلّهم بيجروا عليه. فطبعًا بيبقى في الخلطة اللي أنتِ حاطاها فبياكلوها ما شاء الله اللي هم اللي بتبقي حاطة لهم العلف. ما شاء الله مع الخلطات دي بيبقى ريحتها حلوة جدًا بالنسبة للطيور، بتحب أوي أي ريحة خلطات بتلاقيها ما شاء الله تجري على العلف بسرعة. خلّيكِ حُطّي علف بس من غير أي خلطة، أنا ما بالاقيش عليهم إقبال خالص. طَب بالنسبة للعلف إيه اللي أنا حطيته، طبعًا قبل كده أنا قُلت لِك إن أنا غيّرت العلف إزاي. البادي 23 والنامي اللي هو تركيز 21 لمّا جيت غيّرته طبعًا خلّيته يوم واحد وبعد كده بدأت أحطّهم. في الأول كان صعب عليهم إن هم ياكلوا، بس بعد كده مع الجوع طبعًا الطيور بتاكل وما شاء الله الفرخ بتاعِك. بس ما ينفعش تغيّري الفرخ بعلف من علف على طول، لازم تقسمي نُص الكمية البادي 23 والنامي تركيز 21 لازم تحطّيهم على بعض، نُص الكمية ونُص الكمية تقلّبيهم كويس أوي وتحطّيها لهم هتلاقيهم ما شاء الله ياكلوا معاكِ كويس جدًا. أنا حاطة بصل كده فوق العلف ليه، لإن في فرخة كده حسيت إن هو عطس معايا، فأنا مش عايزة إن يحصل حاجة في الدورة. على طول البصل ما شاء الله بيرفع معايا مناعة حلوة جدًا. طب تعالي أقول لِك على المشروب اللي رفع معايا الفرخ وخلّاه ما شاء الله حجمه حلو وما شاء الله صدره زي ما أنتِ شايفة عريض كده وما شاء الله حلو جدًا. المشروب ده الحلبة. الحلبة دي باغليها، بعد ما باغليها كده باصفّيها باحطها كده في المَيّة، رتل من المَيّة على الكوباية بتاعة الحلبة. ده اللي أنا باعمله.
مش باحط يعني قد إيه، أنا باحط رتل واحد بس يشربوه، وبعد كده باحط مَيّة عادي من الحنفية، وبرضه باحط شوية مَيّة ساقعة، المَيّة ما تبقاش سخنة أوي من الحنفية على طول، علشان برضه ما يتعبوش منِّك، يعني كل ما ترطّبي المَيّة معاكِ عشان الجو حَر جدًا، إحنا ما بنستحملش الحَر والطيور طبعًا أنتِ عارفة الطيور دي بالذات ما بتستحملش أي حاجة، فلازم تحافظي عليها علشان بس ما تموتش منِّك، لازم تحطّي لها المشروب الكويس اللي هم يعرفوا يشربوا منه ويرفعوا معاهم المناعة بتاعتهم، وكمان الخلطة بتاعة الأكل لازم تكون مضبوطة بتاعة العلف. الخلطات العلف دي مش مكلفة ولا أي حاجة، بصل من عندِك، الليمون، الخل، التوم بقشره ما بتفصصيش ولا فيه أي مجهود خالص. أمّا فكرة الأزايز دي جميلة جدًا، عايزة أعملها تحت بصراحة موسّعة معايا مكان، والفرخ كمان عايزة أقول لِك دلوقتي بدأت أعمل لهم الدور اللي فوقيه، لإن بصراحة المكان ضيق جدًا. هنشوف الفيديو اللي قبل ده ونشوف كمان في الفيديو اللي بعد ما أنزّل بعد الفيديو ده في فيديو تاني، هتلاقي المكان صغيّر جدًا بقى ضاق عليهم، ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، الدورة بقت حلوة جدًا معايا، أنا 23 يوم في كيلو ونُص زي ما أنتِ شايفة ما شاء الله، وفي كيلو 200 كيلو 300 وفي يعني أكتر من كده ما شاء الله، بس ما فيش أكتر من كيلو و400 كيلو ونُص، ما فيش أكتر من كده بصراحة على ال23 يوم، عشان يبقى في كل صدق وأمانة مع بعض والمشروع ينجح معاكِ. باورّيكِ كل حاجة حتى نضافة العِش حبيت بس أورّيها لِك، ما تنسينيش بس من اللايك والشير عشان توصلِك كل حاجة بسيطة.